الدجاجة وريضات اليوم صباح 22 درهم. خديت هنا واحد الدجاجة فيها 2 كيلو شي حاجة، تقامت عليا ب1060 ريال. واحد الوريضات كيقولوا لي: لا، ما يمكنش، انت كتقولي لينا مثلا الثمن ديال الدجاج كتلقايه ب25 درهم، فاش كتجي تاخدي الدجاجة ديال 2 كيلو كتلقايها 60 درهم ولا 70 درهم. راه ما يمكنش يلقى لك اختي 2 كيلو قد قد. راه انا فاش كنوقف عليه كنقول ليه: عافاك شوف لي شي دجاجه فيها 2 كيلو، راه كيشوف لك 2 كيلو 200، 2 كيلو 400، راه ما كيلقاش هذاك 2 كيلو لحد في القد. داكشي علاش العبار في الاخر كيكون زايد شوية في الثمن. راه ما عندي علاش نكذب عليك اختي في الاثمنه. المهم اختي، انا غسلته هنايا مزيان. انا راه طريقتي في الاول راه كنحيد ليه داك الشحمه وداك الريش كله بالموس، عاد كنفركو بالملحه ونعاود ندير واحد البانيو كندير فيه شوية سكينجبير وشوية ديال الملحة وشوية ديال الخل، وكنحك عليه الثومه وكنخليه مرقد واحد ساعتين في هذاك الماء، عاد كنديرو يتسقطر ونقسمو في ميكات على قد جهدي. هذه اختي هي طريقتي في الدجاج.